بس شوفوا لي هاي الزبونه، هاي ثاني مرة تطلب من عندي. خل ادق الباب. طبعا طالبه طلب كلش غريب. هسه راح اقعد احشش عليها، ماكو هيج طلب، ما لقيتي بس هذا الطلب. الله عليك، الله يخليك، شنو السالفة؟ مرحبا. انا اسفه عذبتك معي. لا عادي عيني، فدوة قلبك. كان هلا افطار وأنا لا لا كتير والله آسفة. والله صايم. لا والله هسه قبل شوية فطرت، ماكو اي شكراً مشكلة. لك. العفو. تفضل تفضل، لاني هيك عذبتك هاي شنو معي، هاي؟ تفضل بلش. شكرا شكرا، العفو والله، هاي فد شيء كبير. صحة وانا. الله يسلمك. قد إيه حسابنا؟ الحساب 5. تمام. بس عندي فد فقره اريد اسالك عليها. العفو. تفضل. هسه انت طالبه تمن ومرقه شجر. ايه صح. انت تعرفين شنو مرقه شجر؟ ايه، نحن عنا كوسة بسوريا. ايه. بس انا رفيقتي عراقية. تمام. وهي نصحتني فيها، قالت لي هذا اطيب شيء عندكم بالعراق. اطيب شيء عندنا بالعراق؟ إيه. مرقه الشجر؟ ايه.